اخويا انس، غنبداو بالماتش الاول اخويا انس اللي هو برشلونه. برشلونه. الصراحة الماتش غيكون ساهل صراحه. راه شنو هي؟ البارسا جاية من جوج خسائر، راه فهمتي، راه شي حاجه، راه وحتى الوضع ديالها دابا، راه دابا الفرق اغلبية دابا راه دوزو الماتشات الواعرين ديالهم، ودابا راه كي بحال قلتي دابا هذه هي الفترة دابا فاش الفرق كيحاولوا يجمعوا فيها اكبر عدد ديال النقاط، حيت غيبداو يلعبوا مع فرق شوية متوسطه. اولمبياكوس الصراحة ماشي شي فرقه اللي صعيبه، فهمتي. صراحة كيبان لي هذا الماتش هذا راه البارسا غادي يمشي للبارسا. ديك الساعة راه غيكونوا رجعوا ديك الساعة الاصابات. نقدروا نتوقعوا النتيجه؟ غتكون شي 4-0، 4-1. لا، نديرو score exact. score exact. واخا انت غتعطي، لا شوف كان فهمتي، انا قلت هذا الماتش هذا غيكون سهل.